السلام اهلا المتتبعين، كنتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير، وهذا الفيديو لقاكم في احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم جيت لكم فيديو جديد وفيديو ديال تحلية جديدة. كنتمنى الفيديوهات اللي كانوا دازونا الاعجاب ديالكم. الصراحة هاد الايامات راني متبع معكم كل نهار، كنحاول ندير نهار نهار ليه باش كل نهار تقريبا نبدا نصور لكم. المهم دابا راه بديت نهار نهار ليه، وموراي ان شاء الله كنتمنى ان شاء الله نبقى على هاد ال système تنولي ندير لكم كل نهار ان شاء الله فيديو جديد. المهم ها نتوما اليوم جات الوالدة تشارك معكم ماما واحد التحليه كيكه، المهم بحال هكا، المهم تصلح في رمضان. المهم ها نتوما كما كتشوفوا راه درت جوج بيضات، درت كاس ديال الزيت، درت كاس ديال الحليب، درت كاس ديال السنيده، المهم واحد التحلية قالت لي نشاركها مع الناس اللي عندك في القناة. صافي وانا بالعكس صافي جيتي كنصور، حطيت هنايا غير التليفون تكيتو خليتها هي خدامه باش نخليها تصور على خاطرها، حيت الا كنا بجوج تنصور غنبقاو غير نضحكوا ولا غنبقاو غير نهضروا، ما غاديش نصور داكشي زوين. داكشي عطيتها الكاميرا ومشيت انا كنقضي حاجات اخرين وخليتها هي تصور على خاطرها. قلت لها بغيتي تشاركي هذه مع المشاهدين اللي عندي في القناة، قلت لها صافي يلاه خليك. المهم هنايا زادت واحد المعلقة ديال الخل باش تجي ديك الكيكه مفشفشه وتجي طالعه. هنا راه زدت شوية ديال واحد القبيصه ديال الملح تقريبا. هنا راه درت في الاول الكاس الاول ديال الطحين، هنا زدت الكاس الثاني، درت جوج كيسان تقريبا ديال الطحين، جوج كيسان عامرين ديال الطحين. المهم هنا راه كندير لكم في يديها، انا راه موراها تنقول لها وري الناس مزيان وري هذا، حيت هي في هذا كتقول لي ها انت جي شوفي واش هكا واش هكا، تنقول لها وري هذا وديري بيديك شحال درتي ديال شحال درتي من خميره، شحال درتي من كاس ديال الطحين، ملي كدير بيديها وانا كنموت موراها بالضحك. كتقول لي كضحكي لي واش كملي هادشي ديالك انت راسك، تنقول لها لا لا كملي كملي بحالي بحالك. المهم كتقول لي قولي لهم غير يقبلوا عليا باش ما عطا الله، راه انا الله باديه، حيت ماما قليل باش كتبغي تبان، اغلبية ما كتبغيش هكا تبان في القناة عندي حيت كتحشم. المهم الا هذا بغيتو ندير لكم فيديوهات بحال هكا كثارين، شجعوا في les commentaires باش تقرا les commentaires باش تزعم ليا شوية. انا راه كتقولي اجي كملي، تنقول لها لا ديري ديري. المهم هنايا خمارة حمراء، غندير جوج خمارات حمر، انا كدير لكم لا كلشي هاد الفيديو برعاية كيفاش ماما كتشرح لكم التفاصيل. هاد الفيديو هذا راه بوحدي انا تنتفرج فيه دابا باش نبقى نضحك مونطي وكنضحك. هنايا قلت كندنا واحد شوية ديال. هنا كان عندنا واحد شوية ديال الكركاع، داكشي علاش دارت منه واحد شويه. المهم عندكم لوز ديروه، عندكم كاوكاو ديروه، بغيتو كاع تزيدوا شي حاجات اخرين زيدوهم، بغيتو كاع ديروا هكا طريفات ديال الشكلاط، بغيتو اي حاجة ممكن ديروها لداخل. حنا داكشي اللي عندنا متوفر في الدار حنا خدمنا به. المهم هنايا شوية ديال الكركاع زدناه مع هذا، الصراحة كيبنن ديك الكيكه مزيان. هنا صافي كانت خرجت الكيكه ديالنا من صافي خرجت من الفران، ها باقا سخونة، زدنا ليها كاس ديال الحليب غير باش نسقيوها. نتوما ديروا كاس ديال الليمون، ديروا كاس ديال الحليب، ديروا هكا قهوة سريعة الذوبان مع شوية ديال الماء. المهم على حسب نتوما كيفاش بغيتو تنكهوا الكيكه وصافي. المهم حنا درنا كاس ديال الحليب، عندنا كاس الحليب درنا كاس الحليب. المهم هنايا مشينا كنديروا الطبقة الثانية. الطبقة الثانية فيها نص لتر ديال الحليب، فيها جوج معالق عامرين ديال المايزينا. المهم جوج معالق عمرهم مزيان ديال المايزينا. عاوتاني غتزيدوا عاوتاني فوق منها واحد flan عادي عادي، بغيتو داك العادي ديال ال vanille ديال داك اللي كيتباع الاخر، هذا الزرق فحال. المهم ديروا sachet واحد. المهم حنا اللي عندنا في الدار درناه. وهنايا جينا باش نديروا السكر، نديروا سنيده. المهم نتوما ديروا على حسب الذوق، حنايا حيت ما تناكلوش الحلاوة بزاف درنا جوج معالق كافيين صافي. هنايا كنا دينا داكشي فوق البوطه حتى عقاد مزيان. ها نتوما كتشوفوا حتى عقاد، راه حتى كتشوفوها كتبداو تحركوا كتحسوا بها بدات كتقال، عاد صافي كطفيو عليها صافي. وهنايا كتجيو تخويوها فوق ديك الكيكه، الطبقة الاولى ديال الكيكه. نتوما كما كتشوفوا المهم هنايا كما كتشوفوا جينا نصاوبوا الطبقة الثالثة ديال الكيك ديالنا ولا ديال التحلية ديالنا، نتوما كيف ما بغيتو تسميوها. المهم هنايا جينا درنا كاس ديال الليمون ومعلقة عامرة ديال النشا. المهم تقدروا ديروا كاس ديال الليمون ولا كاس ديال الحامض. حنا في الدار صراحة ماشي محبين الحامض، داكشي علاش درنا الليمون. درنا كاس ديال الليمون، درنا معلقه كبيرة عامرة ديال النشا، درنا واحد flan عادي، وهنايا درنا معلقه ديال سنيده. المهم حنا كنديرو جوج معالق، حنا غنزيدو دابا الثانية صافي. جوج معالق كافيين، تقدروا نتوما تزيدو حتى ثلاثة. على حسب كل واحد، كاين اللي كيبغي الحلاوة بزاف، كاين اللي كيبغيها ناقصه. حنا في الدار تنبغيو شوية الحلاوة تكون ناقصه. المهم هنايا كنا زينا لكم عادي داكشي اللي عندنا في الدار، والصراحة طلعت زوينة وطلعت بنينه، حنا كليناها طلعت بنينه الصراحة. الفيديو كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم، وكنتمنى تخليو لي les commentaires ديالكم على حسب الفيديو، وتخليو لي هكا les j'aime ديالكم باش نشوف نسبه ديال التتبع ديالكم ديالي في القناة. وشكرا.